ازيكم يا جماعة؟ النهارده إن شاء الله نبتدي أول حاجة في الداينامكس يونت 1. هو يونت 1 فيه جزئين، فيه problems بتعتمد على الجراف والسلوب اوف ذا تانجنت بتاع الجراف، الكيرف بتاع الجراف بتاع الفانكشن. فده هخليه في مرة تانية. دلوقتي هناخد شوية الريليشنز دول، إن لو كان x هو البوزيشن فيكتور function in time، ولو ده فيكتور يبقى هنا في فيكتور. الديسبيسمنت بتاعتنا s بتبقى s equal x minus x نود، الكلام ده من السنة اللي فاتت. عند التايم زيرو بيبقى x نود بزيرو، فبالتالي تبقى s قد x في الحالة لما التايم يكون من زيرو يعني، وتبقى x نود equal زيرو. الافريج فيلوسيتي فيكتور، ناخد بالنا هنا من كلمة فيكتور، افريج فيلوسيتي فيكتور v average vector هي total displacement لأنها تعتمد على vector over total time. لكن الافريج velocity اللي بنقول عليها speed دي بتبقى scalar value، ودي بتبقى total distance على total time. الفيلوسيتي عموما هي rate of change of distance أو position vector أو displacement with respect to the time. دي instantaneous velocity يعني at a certain instant، إنما دي كانت اسمها إيه؟ average velocity. هنا الافريج فيلوسيتي بس، دي افريج فيلوسيتي. اما لما نتكلم على السبيد بتبقى سكيلر فاليو، سكيلر كوانتيتي، هي نورم الفي فيكتور، هي نورم دي اكس تو دي تي لانها هي الديريفيتيف بتاع اكس او اس. الفي بس ايكوال ابسوليوت في. طب ايه الفرق بين دي ودي؟ لو فيكتور اخد لها نورم، ولو هي يعني السبيد بتاعتنا لو هي الجبريك ميجر زي ما هنشوف بعد شويه ناخد لها absolute value. اما الاكسلريشن هي rate of change of the velocity او second derivative، second rate يعني rate of the rate of change of the velocity، second derivative للاس او الاكس. لا ده في حاله لما تكون ال v function in time، ده بيحصل الكلام ده لما تكون ال v بتاعتنا function in time. انما لما تكون ال v function in displacement او position vector بتبقى الاكسلريشن equals v dv to dx او v dv to ds. ولو هي هنا ده given vector تطلع دي vector، لو given algebraic measure تطلع algebraic measure. لو البرودكت بتاع VA greater than 0 دي بتبقى accelerated motion. اما لو البرودكت بتاعهم smaller than 0 بتبقى retarded او decelerated motion. اي حاجه بتبقى maximum زي ما عرفنا من مراجعه الكالكولس، اي حاجه بتبقى maximum او minimum لما بتبقى الفيرست دريفت بتاعتها زيرو. فلما اطلب منك اقول لك هات الماكسيمم اس، امتى اس تبقى ماكسيمم؟ لما الدريفت بتاعتها تبقى زيرو. مين الدريفت بتاعتها؟ اللي هي الفيلوسيتي. زي بالظبط لما بنرمي بادي لفوق بروجكتد بيوصل للماكسيمم هايت، عند الماكسيمم هايت بتبقى الفيلوسيتي بتاعته زيرو. ان اصلا الموضوع ان اي حاجه ماكسيمم بتبقى الدريفت بتاعتها زيرو. طب امتى الفي هي اللي ماكسيمم؟ لما الدريفت في الفي هي اللي تبقى زيرو، اللي هي مين؟ الاكسلريشن. لازم نكون كاتبين كل الرولز بتاعتنا في يعني زي انا قلت لكم قبل كده، وديني بكرر اهو. شوف هنا كل القوانين بتاعه اليونت كلها، كل القوانين بتاعه اليونت، امشي كده ادي يونت 2، امشي كده ادي الانيرشيا يونت 2 السكند نيوتن سكند لو، وبعد كده الابلكيشنز بتاعه الثري لوز بتوع نيوتن، الامبلس. لازم ابقى كاتب كل الريليشنز بتاعتي عشان تبقى حاضره جوه دماغي. كل ما انا اللي اكتبهم بايدي هم ده اللي هيخليهم ثابتين في عقلي. طيب اول بروبلم الناس اللي معاها النوتس واللي ما همش نوتس يسمعوا الجيفن بتاعنا. بيقول نمبر 1 كده a particle moves in a straight line and its displacement is given by، هو ماشي في straight line والديسبيسمنت بتاعته 24.5 t minus 4.9 تي سكوير. وهو قايل هنا ان اس دي بالمتر والتايم عنده بايه؟ بسكندز، ده جيفن. فاول حاجه طالبها بيقول فايند ايه الطلبات بتاعته اللي هو عايزها. اول حاجه الجبر measure of v and a at any time t، يعني in terms of t، in terms of t. الحاجه الثانيه اللي طالبها، طالب حاجة تاني كمان find intervals at which the motion is
accelerated and retarded أو decelerated. تالت حاجة طالبها، لسه طالب حاجة تانية كمان، algebraic measure of the displacement when V vanishes. vanishes يعني equal zero. دي الطلبات اللي هو طالبها. أول حاجة احنا عندنا S، ادي هنسمي relation دي 1. هو طالب algebraic measure of V و A. طب ما ال S دي function in time، يبقى أول حاجة عندنا هناخد ال S نعمل لها derivative. يبقى from 1 أنا هعمل derivative V equals ds to dt اللي هي given عندنا equals 24.5 minus 2 times دي تبقى 9.8 t. وهو قال at any time t، يعني in terms of t الريليشن بتاعته عايزها in terms of مين t. ادي الفيلوسيتي. لسه طالب الاكسلريشن كمان. هنا مفيش فاكتور، احنا مش هنحط فاكتور. a equals derivative ال v، يبقى derivative ال v من هنا equals negative 9.8. الله، دي الاكسلريشن اوف جرافيتي بتاعتنا سنتيمتر او متر بير سكند سكوير زي ما هو مدي الجيفن. البادي ده محذوف لفوق كده. ده احنا استنتجنا كده من الريليشنز اللي عندنا. طيب تاني حاجه بيقول find the intervals at which the motion is accelerated. امتى the motion is accelerated؟ لما يكون v times a greater than 0. ادي ال a وادي ال v. يبقى negative 9.8 times 24.5 minus 9.8 t greater than 0. طب divide by ده، مش هفتح البراكت، هفتح البراكت ليه الناحية التانية 0. لما اعمل division by negative ده هيبقى 24.5 minus 9.8 t تتقلب الانيكواليتي هتبقى smaller than 0. اودي ده هناك او ده هناك ما تفرقش. فلو انا وديت الكلام ده هناك هرجع اقلب دي تاني. فلو وديت دي الناحية التانية هقراها الناحية دي كده، يبقى 9.8 t لو ده راح هناك greater than 24.5. يبقى t من هنا greater than 24.5 over 9.8 هتطلع greater than 2.5. ادي الموشن هتبقى accelerated لما التايم يكون greater than 2.5 t. يعني من كام بقى؟ يعني t اهو خد بالك هو قال عايز ايه؟ intervals. يبقى t belongs to أكبر من ده يبقى 2.5 open عشان ده time إلى infinity open. طب امال عند 2.5 بالظبط هيبقى v times a equal 0، يعني الفلوسيتي ساعتها تبقى 0 عند التايم ده زي ما هنشوف بعد شويه. امال امتى تبقى retarded بقى؟ او decelerated. هو نفس الكلام ده بس دي تتقلب. هيبقى لما التايم بتاعي smaller than 2.5 اعملها هتبقى VA smaller than 0 هتمشي نفس الستبس هتبقى بالمشقلب كده. والمشقلب كده يبقى امتى بقى؟ لما التايم belongs ل A ده اقل من 2.5 هيبتدي بزيرو لغايه 2.5. طيب عند الزيرو، عند الزيرو انت لو حطيت الفيلوسيتي عندك هنا بالزيرو هي ليها اكسلريشن، يعني سوري عند التايم بزيرو هيبقى الفيلوسيتي بتاعتك اهي وهتبقى الاكسلريشن هي اللي زيرو. طب يعني باختصار كده زيرو ده يبقى اوبن ولا كلوز؟ لو عملناه كلوز مفيش مشكله، ولو عملناه اوبن برضه في بعض البروبلمز بتبقى اوبن. احيانا يجيب له هو تشوز. شوف التشوز بتاعه مش هيحط لك الاثنين، مش هيحط مره ايكوال ومره نوت ايكوال. انما لو واحده منهم موجوده الزيرو كلوز او اوبن هناخدها هي في التشوز بتاعته. زي ما بيحصل في مسائل الفريكشن لما بيقول لك الفريكشن انكلودد بين ايه وايه، واصل القانون عندك الفريكشن انكلودد بتوين greater than or equal 0 smaller than or equal mu n، وبناخدها احيانا equal واحيانا لا في التشوز اللي هو بيحطه عندنا. فاحنا هنا بنبقى مرتبطين بيه. يبقى هنا دي اوبن للاثنين لان هنا مفيش علامه ايكوال اهي، واقل من 2.5 نبتدي بمين؟ بالزيرو. هو لسه طالب حاجه ثانيه بيقول algebraic measure of the displacement when v equals 0. طب هي v equals 0 فين؟ يعني v اهي امتى ده زيرو؟ لما التايم يطلع equals 2.5 seconds. هو عايز displacement algebraic measure of the displacement. ودي الديسبيسمنت بتاعتنا يبقى in 1 هحط التي بتاعي equals 2.5 اللي يخلي الفيلوسيتي بزيرو، يعني هيبقى الديسبيسمنت بتاعتنا equals 24.5 times 2.5 minus 4.9
times 2.5 سكوير، وده هيطلع ايكوالز كام بقى؟ 30 and 5 over 8. 30 5 over 8. انا عايزه اسال سؤال بقى، نفترض ان الاجابه دي طلعت نيجاتيف، هسيبها نيجاتيف. طالما طالب الجبريك ميجر، الالجبريك ميجر يطلع ببلس ويطلع بماينس برضه. امال امتى ما باخدش الماينس؟ نقول لك هات نورم، هات سبيد. السبيد ما ينفعش تبقى بالماينس، دي نورم وبتبقى ابسوليوت. انما لما اطلب منك الجبريك ميجر اوف displacement، الديسبيسمنت وارد تكون بالبلس وارد تكون بالماينس، اي اجابه منهم هتطلع هناخدها. فكلمه الجبريك ميجر يعني خدها بالساين بتاعتها اللي هتطلع بالبلس او بالماينس، الاثنين يكونوا ايه؟ صح. طيب بروبلم تانية بعدها، نشوف واحدة تاني كده في بيج 2 يا جماعة. يا ريت نبقى القوانين بتاعتنا بإيدينا عشان نفتكر ونذاكر أكتر. البروبلم التانية بتقول if the algebraic measure of the position vector، هو اللي مديني كده algebraic measure of position vector is x equals 2t squared plus 12t plus 3. هو اللي قال ده algebraic measure. طالب ايه بقى؟ طالب find the distance when t equals 4. وطالب حاجة تانية كمان، magnitude of the velocity 4. magnitude of v velocity at this moment, at the same instant, at t equals 4. magnitude of the velocity on the time equals 4. and then prove that, proof غير الطلبين دول، هو بيقول proof in the motion is accelerated all the time, all the time, accelerated all the time. طيب واحدة واحدة، ده كده position vector وهو بيقول لي هات الديستنس. طيب الديستنس بين البوزيشن فيكتور هنجيبها ازاي؟ اولا كمان طالب منك مين ومين؟ find عند التايم equal 0. طالب الفيلوسيتي كمان. يبقى الديستنس بتاعتنا s equals x minus x نوت. يعني ادي 1 اهي، يبقى equals x اللي هي 2t squared plus 12t plus 3. وناس كتير زي ما قلت قبل كده يقول لك شيل الكونستنت ده. الكلام ده صح في حاله واحده بس، لما تبقى دي بولينوميال. انما لو ده فراكشن او فيها ساين او فيها كوزاين او فيها اي لعب تاني ما ينفعش اشيل الكونستنت واقول هي دي الديسبيسمنت. هنا هي صح بس ان انا اشيل الكونستنت ده لان عند اكس نود، اكس نود يعني التايم بزيرو بتبقى هي ال 3 دي. يبقى ده 3 كده عشان ده 0 0. فتطلع الديستانس بتاعتنا اللي هو عايزها ايكوالز 2t سكوير بلس 12t. ادي الديستانس وهو عايزها عند التايم 4 وt ايكوالز 4. هيبقى اس بتاعتنا دي ايكوالز 4 تايمز 2 16 بلس 4 تايمز 12 48. ونطلع الاجابه دي الديستانس بتاعتنا هنا هتطلع 80. كام؟ دي 12 تايمز 4 ودي 4 سكوير، دي 2 تايمز 4 سكوير دي 32 يعني. دي هتطلع 80 كده. 80 لو هو مديني يونت هكتب له اليونت، مش مدي هو هنا مش مدي يونت، خلاص بنسيبها له كده. رجع طلب الفي. في هي مين؟ ممكن اجيبها ديريفيتيف اكس او ديريفيتيف اس، الاثنين صح لان الفرق بينهم هو الكونستنت والديريفيتيف بتاعته بزيرو. يبقى هاخدها من دي اس تو دي تي او دي اكس تو دي تي هتطلع صح. 4 تي بلس 12 وهو عايزها عند التايم ايكوالز 4. 16 بلس 12 هتطلع 28 وبرده مفيش يونت للاكس او للاس فانا هسيبها له زي ما هي. لسه طالب حاجه مهمه بقى، يقول prove that the motion is accelerated all the time. طيب الفيلوسيتي اهي، طب نجيب الاكسلريشن ايكوالز كام؟ 4 اللي هي ديريفيتيف الفي، يعني الاكسلريشن عندنا هي ديريفيتيف الفي ايكوالز كام؟ 4. طب يا ترى هي في اي greater than 0 all the time وليه؟ في اي greater than 0 هي الاكسلريشن هنا كونستنت مفيش منه مفر يعني. طب تفتكر ان الفي دي ممكن تكون 0؟ شوف كده put v equal 0. شوف يحصل ايه. يعني 4t plus 12 بزيرو. تحطيه بزيرو ليه؟ هقول لك. t تطلع نيجاتيف 3، كلام فارغ.
مفيش تايم بالنيجاتيف، انا اقبل كل حاجه اس وفي واي كلهم اقبلهم بالنيجاتيف الا مين؟ طبعا التايم. قال يعني انا مش فاهم برضه ليه، يعني اعرفها ازاي يعني؟ بما ان الفيلوسيتي مش هتكون زيرو ابدا في البروبلم دي، ده معناه ان البادي doesn't change its direction. ما هو لما الفيلوسيتي البادي يقف بيحصل حاجه باثنين، اذا كمل حركه بعد كده يبقى هو بيرجع في الاتجاه المخالف، او يقف خلاص وتنتهي الموشن بتاعته عند هنا. طيب اعرف انا بقى انها هتبقى اكسلريتد اول ذا تايم ازاي؟ واضح ان الفي بتاعتنا اللي هي 4 تي بلس 12 مالها دي؟ greater than 0 for every t greater than 0. التايم عمره ما يبقى نيجاتيف. اي تايم هتحطه هنا بلس 12 لازم الفيلوسيتي تبقى ايه؟ بوزيتيف. طب ما الاكسلريشن كمان بوزيتيف، يبقى في ايه greater than 0 for every t greater than 0. يبقى ده معناه ان the motion is accelerated all the time. all the time لان for every time ايه greater than 0. يبقى احنا بنعرف هنا من حته بقى مهمه خالص، ازاي اعرف اذا كان البادي هيرجع ولا لا؟ احط في بزيرو. لو طلع تايم ريزونبل، معقول انه بعد تايم كذا البادي ده هيكمل حركه، لكن هو وقف في مكان ما، زي ما يكون طالع على سلوب ونازل، او ممكن يكون اترمى لفوق ورجع، وهكذا. زي بالون ممكن يكون نازل وبعدين يقف في الهواء عشان الفي بتاعته هتبقى زيرو، واحنا عايزين نرفعه تاني لفوق فنرمي بادي منه، زي ما بنشوف في الداينامكس او تحطوها في فيزيكس اولى ثانوي، ولسه هنشوف الحكايه دي مره تاني بعد كده. طب يا ترى هي الديسبيسمنت هي قد الديستنس؟ امتى الديسبيسمنت تبقى قد الديستنس؟ الديسبيسمنت هنا قد الديستنس لما يكون ايه؟ البادي مش هيغير الاتجاه بتاعه. يعني البادي مشي كده ورجع، لو مشي كده البادي وقف عند بوينت هنا ورجع، الديسبيسمنت بتاعتنا هي الفاكتور اللي بيوصل النقطه دي بدي، هو بيرجع في نفس المكان طبعا، نفس اللاين اقصد. الديسبيسمنت هي الفاكتور جويننج A و B، انما الديستانس هو ده بلس ده. فالبادي بيحصل له ايه هنا؟ يقف ويرجع تاني. هنا الديسبيسمنت مش قد مين؟ الديستانس. امتى الديسبيسمنت تبقى قد الديستانس؟ لما البادي يكمل حركه في نفس الاتجاه، ما يرجعش. اذا رجع بتختلف الديسبيسمنت عن الديستانس، زي ما هنشوف في الرسومات بعد كده اللي قلت لكم عليها، هنعملها مره تاني. طيب مساله تانيه مثلا، في page 3 بيقول a particle moves in a straight line such that v square equals 7 into 4 minus x square. فبيقول ان v بمتر per second يا جماعه given، والتايم بتاعنا بالسكند، والاكس بالمتر. فبيقول find the acceleration when the velocity vanishes. عايز الاكسلريشن. خد بالك ان v function in x او s. لو ال v function in s او x بتبقى الاكسلريشن v dv to dx. وللصدفه ان هنا v سكوير، فانا لما اجي اعمل ديريفيتيف هقول ايه؟ 2v dv to dx equals ده سيب ال 7 في مطرحها اهو، ودي تبقى نيجاتيف 2x. اشيل ال 2 دي مع ال 2 دي، هيبقى الاكسلريشن بتاعتنا نيجاتيف 7x متر بير سكند سكوير، لان هو مديني اليونتس فانا هكتبها له. بس هو طالب منك حاجه، بيقول لك find the acceleration when the velocity vanished. يعني ايه الفيلوسيتي vanished؟ يعني هنخلي الفيلوسيتي بتاعتنا ايكوالز كام؟ زيرو. طب الفيلوسيتي قدامك اهي، يبقى هقول له كده v equals 0 1 لما v سكوير تبقى زيرو، كل ده زيرو divide by 7 يبقى x سكوير equals 4. تطلع x من هنا 2، لا بلس وماينس 2. x ده position vector، x ده بيعبر عن فيكتور عندنا الالجبريك ماجر بتاعه ممكن يكون بلس وممكن يبقى ماينس. يبقى الاكسلريشن من هنا ايكوالز كام؟ نيجاتيف 14 متر بير سكند سكوير. امال الاكسلريشن هنا كام بقى؟ بوزيتيف 14 متر بير سكند سكوير. وياخد الاثنين طبعا.
لان الاكسلريشن بتبقى نيجاتيف، بتبقى ديسلريشن، البادي بيبقى ماشي بيهدي السرعه بتاعته. انما هنا البادي بيتحرك بايه؟ ببلس اكسلريشن، يعني السرعه بتاعته بيبقى ايه؟ بتزيد. هنا اخد الاثنين بلس وماينس. امتى ما باخدش الماينس يا جماعه؟ التايم ما تاخدش ماينس. وايه تاني كمان؟ ولو قال لي هات سبيد لازم اخد ابسوليوت فاليو او نورمال الفيكتور اللي عندي، فما باخدش ماينس. فدي حاجات لازم اخد بالي منها كويس قوي، زي ما هنشوف في المساله اللي جايه دي في بيج 4، ودي مساله كويسه برضو. بيقول a stone is projected vertically upwards its height x after t seconds from the moment of projection is given by x. ده الهايت بتاعه من اول ما اتحدث، يعني اتحدث من بوينت وطلع كده لفوق projected upwards، وده الهايت بتاعه بعد t seconds يعني. x equals 98t minus 4.9t square، وبرده قايل كده ان x بالمتر والt بالسكندز جبنا هو بيديله. اول حاجه بيقول find the maximum height. find اول حاجه عايزها نمبر 1 maximum height. طيب وتاني حاجه بيقول find the algebraic measure of the velocity. algebraic measure of v when the body is at height 313.6، يعني لما x دي تكون 13.6 متر. وبعدين find حاجة تالتة كمان، find its speed at this moment اللي هي دي، يعني and بنقول على دي and find its speed at this moment ساعة ما كان عند الهايت ده. أول حاجة عشان أجيب ماكسيمم هايت، أي حاجة بتبقى ماكسيمم إمتى؟ لما الدريفت بتاعتها تبقى زيرو. يبقى أول حاجة عندنا هنجيب مين إحنا من هنا؟ في اللي هي دي إكس تو دي تي equals 98 minus 9.8 تي. الدريفت بتاعت إمتى؟ لما ونساوي الكلام ده equal زيرو، كوتل زيرو، يبقى ده هيحصل لما التايم يكون كام؟ لما ده كله equal زيرو هيطلع 10 seconds. إذا الماكسيمم هايت equals x1 t equals 10 in 1 اللي هي الايكويشن بتاعتنا في الجيفن اهي. يبقى equals هحط هنا التايم 10 تبقى 980 minus 4.9 times 10 square equals الماكسيمم هايت بتاعه هنا ده هيطلع 490 متر. 490 متر ده أول طلب هو طلب. تاني حاجة بيقول find the algebraic measure of the velocity when x. يبقى أنا هقول له كده when the height x equals 313.6 in 1 هساوي ده كده 313.6 equals 98t minus 4.9t square. يبقى الكلام ده كله هنا واكمل واحل الايكويشن دي على الكالكوليتر. هيطلع التايم has two answers 4 and 16. 4 or 16. t equals 4 seconds or t equals 16 seconds. طالب يسيبته بقى algebraic measure of velocity. الفيلوسيتي بتاعتنا v equals، يعني لو سمينا دي equation 2 هنا كده يبقى in 2 هنجيب الفيلوسيتي هنا 98 minus 9.8 times 4، وده على الكالكوليتر يطلع equals 58.8. 58.8 طبعا متر بير سكند. إذا حطينا تي ب 16 into برضو عشان نجيب الفي بتاعتنا هنا 98 minus 9.8 times تي اللي هي 16 هتطلع كده نيجاتيف 58.8 متر بير سكند. هي هي ازاي ده يعني؟ ما هو عايز algebraic measure لازم اخد البلس والماينس. طب وده معناه ايه؟ هو اول كلمه قال the body is projected upwards. طب ما تيجي تبص على تانية ثانوي، انت لما بتحدف بادي لفوق كده اهو، ادي بادي تحدفه لفوق يوصل للماكسيموم هايت زي ما هو قال لي كده بعد 10 سكند، بعدين يرجع تاني. هو بيرجع في نفس اللاين، لكن بيعدي على البوينت دي مرتين، مره وهو طالع ومره وهو نازل. وهو طالع كانت الفيلوسيتي بتاعته 58.8 وهو نازل نيجاتيف 58.8. هو بيعدي على الهايت ده، كان ساعتها هو على هايت قد ايه من الارض؟ 313.6 متر اللي هو قال عليه. طب هو قال algebraic measure ولا ايه؟ قال algebraic measure. طب والalgebraic measure بلس وماينس. بس هو بعد كده قال طلب مننا find the speed. مين السبيد بقى؟ ايوه بص هناك كده، مين السبيد بتاعتنا؟
ابسوليوت بلس وماينس 58.8. تطلع السبيد تطلع حاجه بوزيتيف. السبيد لازم تطلع positive quantity يعني equals 58.8 meter per second. إذا هو لو طلب مني الفيلوسيتي بتاعة البادي غير لما يطلب مني إيه؟ السبيد سكيلر كوانتيتي وبتبقى positive. سكيلر كوانتيتي وبتبقى positive. دي السبيد بتاعتنا لأن باخد لها نورم أو باخد لها absolute value. إنما لو طلب الفيلوسيتي الالجبريك ميجر تبقى equals بلس وماينس الاثنين مقبولين. طيب نيجي نبص على حته تانية كده. احنا عارفين الانتجريشن والديريفيتيف بيعكسوا بعض، واحده فيهم مقلوب الثانيه يعني. فلما اجي اتكلم على ان احنا عايزين بقى نعرف ايه العلاقات الثانيه اللي هلاقيها عندي كده، انا عارف ان الاكسلريشن بتاعتنا دي في تو دي تي. فلو عملت integration with respect to time الناحيتين هيبقى integration A with respect to time هي integration مين؟ دي في. والتايم عندي هنا بيبقى له حدود والفيلوسيتي هنا بيبقى لها حدود، يعني هنا من 0 ل t وهنا من v نود ل v. دي ريليشن مهم عندنا. حاجه ثانيه انا عارف ان v equal ds to dt، وبرده لو عملت integration الناحيتين with respect to time هيبقى integration v with respect to t قد integration ds. ودي اس عندنا بتبقى من 0 ل s، وهنا الفي نود من في نود او الفي بتاعتنا بتتغير، سوري التايم بتاعنا بيتغير من 0 لمين؟ للتي. هنا حدود للفيلوسيتي وهنا حدود للتايم، هنا حدود للتايم وهنا حدود لمين؟ للديستانس. يجوز تكون من 0 لاس او من S1 الى S2 حسب ما بنشوف البروبلمز بتاعتنا. طيب تعالوا نشوف مساله كده. طبعا في الحاجه الثالثه، يعني دي اول واحده اهي، دي ثاني واحده اهي. الحاجه الثالثه انا عارف ان الاكسلريشن equals v dv to ds. فلو اخذنا integration ناحيتين with respect to x او s عشان ال a بتبقى function es، بيبقى integration a with respect to s equals integration v with respect to v. وهنا من v نود ل v او من v1 ل v2، وهنا من s1 الى s2 او من 0 الى s حسب ما هو يديني الليفل بتاعنا. طب تعالوا نشوف كده البروبلم. بيقول في بيج 5 يا جماعه البارتكل. هنا القلم في ايدي عشان اكتب كل كونديشن جاي لي في الجيفن اكتبه قدامي، لان هنا الانتجريشن ده فيه كونديشنز عشان الليميتس بتاعت الانتجريشن والديفينيت انتجريشن بتاعنا، او عشان لو انا استعملت انتجريشن عادي هيبقى عندي كونستنت مش ديفينيت انتجريشن، والكونستنت ده بيعوز كونديشنز عشان اجيبه. فالقلم في ايدينا بقى بالراحه كده ونقرا. A particle starts its motion in a straight line from the origin. starts motion يبقى عند التايم equal 0، في التايم بتاعي ابتدى من 0 يعني. و from origin يبقى x node equal 0. with initial velocity يبقى في v node بكام؟ ب 9 meter per second. Its acceleration after t seconds is given by acceleration equal 60 minus e. فبيقول find، عايز شوية حاجات بقى. find ايه؟ أول حاجة بيقول find the velocity displacement after 3 seconds from the beginning of motion. from beginning ده أول حاجة طالبها. الحاجة التانية طالب t when v is maximum. طالب طلبات اهو، هنشوف طلباته دي هنجيبها له ازاي. أول حاجة عندنا الأكسلريشن equals A جيفن عندنا 60 minus A. طب أول طلب هو طالبه مين؟ V. طب مين هي الأكسلريشن دي؟ dv to dt. طب ما تيجي نعمل integration يبقى integration 60 minus 8 with respect to t equals integration مين؟ الفيلوسيتي بتاعتنا dv يعني. ولو عندي conditions أكتب هو هنا قال ابتدى from the beginning starts motion t ب 0 وعايز 1 t equals كام؟ 3. يبقى انا اقدر احط هنا 0 وهنا كام؟ 3. ده التشينج اللي هيحصل في التايم. امال الفي بقى
الانيشال فيلوسيتي بتاعته 9 الى مين؟ في، ده هو طالب مني في، فلازم يبقى في هنا في الانتجريشن ده ينتج عنه في، يعني الانتجريشن ده هيبقى ايه؟ سكوير على 3 على 2 هيبقى 3 تي سكوير ماينس 8 تي، ديفينيت انتجريشن من 0 ل 3 ايكوالز ده 1 يبقى في من كام لكام؟ من 9 ل في. نعمل ديفينيت انتجريشن عادي، 9 تايمز 3 دي هتطلع بعد التعويض كده هتبقى ايكوالز، يعني هنا في دي في هتطلع ايكوالز كده 3 تي سكوير ماينس 8 تي بلس 9 لما اعمل الديفينيت انتجريشن بتاعي. ديفينيت هنا هتبقى 3 تي سكوير، هعوض عن دي واعوض عن دي، في الاخر هتطلع ايكوالز 12 متر بير سكند بعد التعويض عن التايم بتاعي حسب ما هو عايز عند في ايكوالز 3. يعني التايم ممكن اسيب دي تي وتطلع لي بالتايم زي ما هي وبعدين اعوض ب 3، ممكن اعوض على طول بالتعويض ده على طول، هتطلع الفيلوسيتي بتاعنا 12 متر بير سكند. افرض ان انا ما عملتش ديفينيت انتجريشن، عايز اعمل انتجريشن عادي من هنا اور اهي عشان اللي عايز يعرفها، اور من هنا الاكسلريشن انتجريشن الاكسلريشن with respect to time equals integration 6t minus 8 all with respect to time بقى. integration ده هيديني v، integration ده هيديني 3t square minus 8t plus c. انا عايز السي بقى. طب at the beginning التايم ب0 والفيلوسيتي ب9، يبقى دي 9 وده 0 وده 0 وادي السي، تطلع السي من هنا 9، هعوض عنها هنا، يبقى الفي بتاعتي ايكوالز 3 تي سكوير ماينس 8 تي بلس 9، دي الكونستنت، ده من غير ما احط الديفينيت انتجريشن بتاعي. طب هو عايزها في عند التايم 3، هحط التايم ب 3 بقى، هتبقى 3 تايمز 9 ماينس 8 تايمز 3 بلس 9، هتطلع سيم انسر اللي هي هنا 12 متر بير سكند اللي احنا لقيناها هنا. هنا هتطلع بالتايم لو احنا سيبنا دي تي زي ما هي كده، تي هتبقى 3 تي سكوير ماينس 8 تي، والناحيه الثانيه هتبقى في ماينس 9، اجيب ال9 الناحيه دي تطلع كده، وبعدين احط التي ايكوال ب 3 تطلع كده. لو عوضت من الاول هتطلع كده على طول من الديفينيت انتجريشن اللي عندنا. يعني انت عندك عده طرق تقدر تجيب بيها مين الحاجه اللي هو طالبها. هو لسه طالب حاجه ثانيه كمان، عايز ديسبيسمنت. طب وانا اجيب الديسبيسمنت منين بقى؟ الديسبيسمنت من علاقه الفيلوسيتي اللي انا جبتها، علشان كده احنا سيبنا دي كده بالتايم عشان اقدر اجيب منها انتجريشن مره ثانيه، اجيب منه مين؟ الديسبيسمنت اللي هو عايزها. يبقى integration v with respect to t equals integration 3t square minus 8t plus 9 with respect to t، وده هيديني الانتجريشن بتاع الفي زي ما احنا اتفقنا هنا. انتجريشن في هو مين؟ انتجريشن دي اس، ده كله equals integration دي اس. طب ايه الحدود بتاعتنا ولا هو عايزها عند تايم معين؟ ممكن اطلعها بالتي واقول له هنا من 0 لتي، واقول له هنا الديستنس اللي هو طالبها عندي هو ابتدى منين؟ من ريست، يبقى من 0 لاس. ده كله كده 3 تي كيوب على 3 هتبقى تي كيوب ماينس 8 اوفر 2 4 تي سكوير بلس 9 تي، كل ده كده من 0 لتي ايكوالز مين الناحيه الثانيه؟ ده 1، يبقى اس من 0 لاس، واطلعها فانكشن ان اس ان تي، يبقى هنا اس بس، اس ماينس 0 تبقى اس، وهنا ده كله ماينس 0 هيطلع زي ما هو تي كيوب ماينس 4 تي سكوير بلس 9 تي، ادي اس فانكشن ان تي. لكن هيبقى نفس الكلام، يطلع لي اس مره واحده، لو قلت من 0 ل 3 يطلع ده عدد على بعضه مره واحده. لو تايم ايكوالز 3 هعوض في الايكويشن اللي قدامي دي تي كيوب ماينس 4 تي دي ايكوالز 18 متر، اس ايكوالز الديسبيسمنت 18 متر، يبقى انا جبت الديسبيسمنت وجبت له مين؟ الفي. هو طالب حاجه ثانيه، بيقول find t when v is maximum. امتى يا جماعه v تكون maximum؟ v is maximum ايوه اللي كنا كاتبينها من شويه، لما الاكسلريشن بتاعتنا equal 0، وادي اللي هي الدريفت بتاعها، يبقى 6t minus 8 equal 0، تطلع t من هنا equals 4 over 3. هو عايز v، يبقى ماكسيمم v اجيبها منين؟ من الريليشن بتاعت الفيلوسيتي اللي هي هنا قدامنا دي، من الريليشن دي. اذا سمينا دي ريليشن 1 يبقى ان 1 هنعوض عن التايم هنا 4 over 3، تطلع الماكسيمم فيلوسيتي بتاعتنا دي
هو مش عايزها على فكره، انا اسفه، هو عايز التايم فايند تي when v is maximum، هو ده التايم اللي احنا جبناه. لو طلب فايند الفاليو بتاعت الماكسيمم في، هعوض هنا اجيب له مين الماكسيمم فيلوسيتي بتاعتنا. وزي ما انا قلت ان انا ممكن استعمل انتجريشن عادي، وممكن استعمل يعني اجيب كونستنت زي ما كنت كاتباها من شويه، او ديفينيت انتجريشن واحط الحدود بتاعتي 0 تي تطلع فانكشن ان تي. لو حطيت 0 والرقم اللي هو عايزه يبقى انا بجيبها عند المكان اللي هو طالب مني فيه الفيلوسيتي دي او الديستنس او ايا كان الحاجه اللي هو عايزها مننا. طيب بروبلم ثانيه في بيج 8 عشان ناخد برضو الحته دي مهمه خالص. لما يطلب مني distance او يطلب مني displacement بيكون فيها موضوع integration، يعني لو distance او displacement ويبقى في عندنا integration. page 8 الناس اللي معاها النوتس، انا بس محتاجه البورد كلها كده عشان نشوف نقول الريمارك هنا كده. لو هو طالب مني ولما يطلب مني الحته اللي انا كنت كاتباها من شويه، الافريج فيلوسيتي فيكتور، افريج فيلوسيتي فيكتور هي توتال ديسبيسمنت اوفر توتال تايم. انما لو طلب مني افريج فيلوسيتي بس بتبقى توتال ديستانس اوفر توتال تايم. طب ولما يطلب مني displacement غير لما يطلب مني distance لما اكون بجيب integration. انا عرفت هنا من الحته دي كده ان عشان اجيب الديستنس هعمل integration للفيلوسيتي او الديسبيسمنت بتاعتي. بتفرق في ايه؟ تعالى نشوف البروبلم دي عشان نعرف ايه الفرق بينهم. A body starts its motion from rest مرتين t equals 0 و v not equals 0 on a straight line from constant point fixed point، يقول عليها constant point fixed point origin، كل دول معناها ان x not equals كام 0 او الاس بتاعتنا equals 0 at this instant line on a straight line, and the algebraic measure of the velocity is given by the velocity equals 3t squared minus 12t. وبيقول v بالمتر per second و t بالسكند. find ايه بقى؟ ركز كده معايا. find average velocity vector and average velocity او يقول عليها speed اللي كنا كاتبينها من شويه. in the interval when in the interval 0 7 من 0 ل 7. طيب دلوقتي انا عندي الفيلوسيتي بتاعتي موجوده قدامي اهي، وفي نوت ايكوال 0 عند هو عايز يعرف بقى الافريج فيلوسيتي فيكتور والافريج سبيد او الافريج فيلوسيتي. يبقى انا مطلوب مني اجيب displacement وديستنس. طب وازاي اجيب الديسبيسمنت او الديستنس من الفيلوسيتي؟ ما هو سلم، السلم بتاعنا ده بننزله ونطلعه. لما يبقى عندي x او s هعمل لها derivative function in time طبعا s او x in time function in time، اعمل لها derivative تديني v، اعمل لها كمان derivative تديني acceleration. ارجع السلم ده بايه؟ بالانتجريشن زي ما قلنا قبل كده في الداينامكس سوري في الكالكولس بتاعتنا. طب انا عايز ايه الفرق بين لما اطلب displacement واطلب distance؟ قال لا الديستنس موضوع مهم جدا انا اتكلمت فيه من شويه. first let v equal 0 وبعدين تكمل الحل بتاعك. انما هنا لا بتاخد انتجريشن على طول. يعني انا لما احب اجيب displacement the displacement equals ايه؟ integration ال v اللي عندك دي with respect to time من كام لكام؟ من 0 ل 7 فورا كده. يعني equals integration 3t squared minus 12t all with respect to t when t changed from 0 to 7. يبقى equals ايه؟ نعمل integration تبقى t cubed minus 6t squared all from 0 to 7. الحسبة دي كده على الكالكوليتر يا جماعة هتطلع 49 متر. يبقى مين الافريج فيلوسيتي فيكتور؟ افريج في فيكتور equals total displacement على total time من 0 ل 7. 7 minus 0 تبقى 7 equals 7 متر per second. وده يبقى أول طلب هو إيه؟ طلبه مننا.
وطالما قال افريج فيلوسيتي فيكتور مش هقدر اكتب اليونت هنا واقول له مثلا سي اي اي حاجه. اي النورم بتاعها its norm equals 7 متر بير سكند. ما بنكتبش اليونت الا لما تبقى ايه؟ نورم او ماجنتيود، يعني يقول لي عليه النورم بتاعها اهو. طب ده هو لسه طالب منك مين بقى؟ الافريج فيلوسيتي او الافريج سبيد. يبقى انا عايز ديستنس. اول حاجه لما نكون هنعمل انتجريشن واجيب ديستنس لازم اولا اقول له to find the distance بقى. to find the distance. first put v equals 0. شوف البادي ده هيقف ولا لا. طيب البادي بتاعي الفيلوسيتي بتاعته اهو، يبقى لو انا خدت 3 تي دي كومن هلاقيها تي ماينس 4 equals 0. يعني التايم ايكوال 0 اللي عند البيجننج. at the beginning كانت الفيلوسيتي 0 فعلا، وبعدين التايم ايكوالز كام؟ 4. الله، ده طالب منك ديستنس في الانترفال من 0 ل 7. يعني البادي ده هيقف بعد 4 ثواني. طيب بعد 4 ثواني يعمل ايه؟ البادي ده معناه انه كان ماشي كده، ابتدى من هنا تي ايكوال 0، مشي وصل عند التايم ايكوالز 4، جراله ايه؟ وقف. في بتاعته 0. كان ماشي كده ورجع على سلوب، كان طالع فوق ورجع. احنا ما نعرفش طبيعه الموشن بتاعته ايه. طيب عند التايم 4 هي وقف. طب انا عايزه اكمل لغايه تايم 7، يبقى هو رجع بقى. رجع دي هنا عند التايم ايكوالز ايه؟ 7. يجوز كمان يرجع كده، ما نعرفش ايه حكايته الحقيقه. قال طيب لما تحب تجيب الديستنس بقى تبقى ايه؟ بس كده، ده القانون بتاعنا اللي احنا عايزين ناخد بالنا منه. مين هي الديستنس بتاعتنا؟ equals absolute value of the integration of the v اللي هي عندنا اللي هي 3t square minus 12t all with respect to t، بس من فين بقى؟ من 0 ل 4 different plus ضيف عليها كمان absolute value لانتجريشن من 4 ل 7، من 4 ل 7 لنفس الفانكشن 3t square minus 12t all with respect to t. فأنا هنا بعمل حسابات أجيب بيها مين؟ الديستنس غير الديسبيسمنت. الديسبيسمنت الانترفال اللي هو عايزها ديفينيت انتجريشن، ادي الحدود بتاعتنا على طول. الحسبه دي كلها هتطلع من الانتجريشن ده كله بعد الحسابات كلها هتطلع 113 متر. دي كلها كده هتطلع ايكوالز، وتلاقي اختلاف بقى فين؟ في الافريج سبيد او الافريج فيلوسيتي بتاعتنا. افريج سبيد او فيلوسيتي equals total displacement total distance 113 over 7. دي تطلع equals 16 and 1 over 7. 16 شوف الفرق متر بير سكند. بص الافريج فيلوسيتي فاكتور 7 متر بير سكند، انما دي 16 and 1 over 7 seconds. ده الفرق بين الاثنين، والمساله دي مهمه جدا جدا ناخد بالنا منها، انها على موضوع مهم اللي هو الديستنس والديسبيسمنت. ممكن يطلب ديستنس بس اهي، ديسبيسمنت بس اهي، اذا دخل فيها الافريج فيلوسيتي سواء فيكتور او سبيد يبقى انا عرفت الفرق بينهم كويس جدا. يبقى الديسبيسمنت عندنا هي انتجريشن في with respect to t من t1 الى t2 على طول، انما الديستنس لا، الاول حط في بزيرو. طب واحنا ليه كملنا كده؟ عشان الفور ده عدد belongs to الانترفال اللي هو عايزها، لكن نفترض انه قال من 0 ل 3، لا خلاص من 0 ل 3 هتطلع هي نفسها الديسبيسمنت بتاعها من 0 ل 3، لان هو هيقف بعد 4 seconds، انما عند 3 seconds هيبقى هنا هيبقى الديسبيسمنت والديستنس واحده، هما الاثنين هيكونوا حاجه واحده. طيب نكمل في مره تاني ان شاء الله، اشوفكم بخير.